قوله تعالى الزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك، معناها الزانية لا يطاوعها على زناها إلا زان مثلها أو مشرك لا يعتقد حرمة الزنا. ذلك لأن لو حملناها على الزواج لاختل المعنى. الزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك، لو قلنا لا يتزوجها إلا زان أو مشرك لجوزنا المشرك أن يتزوج بالزانية المسلمة، وهذا لا يجوز، لأن الله قال لهن حل لهم ولهم يحلون لهن. فالمعنى الزاني لا يطاوعها على زناه إلا زانية أو مشركة.